السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد بالنسبه للموديل ديال الشيمي اورغانيك. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لا ديرنيير بارتي بالنسبه للشابيتر ديال نوميكلاتور اون شيمي اورغانيك اللي هي لي زيدروكاربور بوليسيكليك. ديجا شفنا في لا فيديو بريسيدون لي زيدروكاربور هوموسيكليك. في هاد لا فيديو غنشوفوا لو كا ديال بوليسيكليك. سا فودير فاش كيكونوا لنا دو سيكل. بالنسبه لي زيدروكاربور بوليسيكليك كينقسموا جوج ديال انواع: هيدروكاربور بيسيكليك بونتي و سبيرانيك. نبداو بسيكليك بونتين. باش نديرو ليه لا نوميكلاتور اول حاجه كنديرو بيسيكلون، ابري كنديرو معقوفه، كنديرو اكس او غريك وزيت. غنشرح لكم اش كاينين. من بعد كنزيدو كنديرو هيدروكاربور لينا، يعني شحال من كربون عندنا في هاد لي دو سيكل بجوج. بالنسبه لاكس كايني لو نومبر د كربون ديال الغروند سيكل، شحال من الكربون في الغروند سيكل. مثلا 5 يعني غنديرو 5 هنا. بالنسبه لاغريك سي النومبر د كربون ديال البتي سيكل، مثلا كانوا عندنا 3 كربون في بتي سيكل غنديرو 3. بالنسبه لزد سي النومبر دو كربون د سيكل جونكسيون، يعني دوك لي كربون فاش كيتقاطع غروند سيكل مع بتي سيكل. الوغ ندوزو نشوفو دي زيكزامبل باش نفهمو مزيان هاد هيدروكاربور بيسيكليك بونتين. بالنسبه للبروميير اكزامبل كما كتشوفوا عندي ان غروند سيكل اي ان بتي سيكل. اول حاجه غنديرو الترقيم، يعني نبداو من هنا 1 هنا غادي 2 3 باش نعرفوا شحال من كربون عندنا في لي دو سيكل. غنجي سود عندنا سود الكربون يعني نون، وما فيهش ني دو بليزون، يعني فيه سولمون دي سامبليزون يعني نونان. الوغ قلنا اول حاجه كنديرو بيسيكلو. صافي غنكتب بيسيكلو هنا، بيسيكلو كنحلو معقوفه. اكس قلنا النومبر د كربون ديال الغروند سيكل. فين هو الغروند سيكل؟ هذا هو الغروند سيكل. شحال عندنا من كربون؟ عندنا الاول، هادو ما كنحسبوهمش، الاول الثاني الثالث الرابع. عندنا 4 لي كربون في الغروند سيكل، يعني غنديرو 4 فيرغول ابري اغريك بتي سيكل. او بتي سيكل عندنا سولمون 2 كربون جوج. بالنسبه لزد النومبر ديال الكربون دو جونكسيون عندنا ان سول كربون، ها هو يعني 1. نزيدو معقوفه وقلنا عندنا 9 الكربون يعني نونان. فوالا سي تري سامبل. بالنسبه ليكزامبل الثاني هو بالنسبه لهاد ليكزامبل نفس الحاجه. اول حاجه غنديروها نبداو بالترقيم. 5 6 7 après sud ou chat les carbone, يعني dec. On a des simpliaisons, ça veut dire déca. C'est la même chose. On dit le bicyclo نحلو معقوفه نشوف شحال عندنا من كربون في غروند سيكل. عندنا بروميير كربون، دوزيام، تروازيام et le quatrième، يعني 4 لي كربون. فوالا فيرغول. بالنسبه للبتي سيكل البتي سيكل عندنا سولمون 2 كربون، الاول والثاني 2. بالنسبه للكربون جونكسيون فوالا هما عندنا 2 الكربون، الاول وهو الثاني 2. قلنا 10 الكربون و دي سامبليزون يعني ديكان. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للهيدروكاربور بيسيكليك بونتين. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. ندوز لي هيدروكاربور سبيرانيك. الوغ بالنسبه للهيدروكاربور لي هيدروكاربور سبيرانيك سي لو كونترير. هنا كنديرو سبيرو ابري كنديرو اكس و اغريك. عاد باش كنكملو نشوف شحال عندنا من كربون في لي دو سيكل. بالنسبه لاكس كتعني النومبر ديال الكربون ديال البتي سيكل. بالنسبه لاغريك سي الغروند سيكل، يعني خصكم تفرقوا ما بين بيسيكلو و سبيرو. بالنسبه للبيسيكلو اكس كيكون النومبر ديال الكربون دو غروند سيكل و اغريك ديال البتي سيكل. بالنسبه لسبيرو سي لو كونترير، يعني اكس تاع بتي سيكل و اغريك تاع غروند سيكل. نخدمو هنا عندي quelques exemples. بون بالنسبه للإكزامبل نيميرو 1 بالنسبه لسبيرو غنبداو الترقيم من بتي سيكل، ماشي يعني غنبداو من هنا 1 2 3
4 5 6 7 8. عندنا 8 كربون و دي ليزون سامبل يعني الاوكتام. نبداو لا نوميكلاتور. نديرو سبيرو، قلنا كنديرو سبيرو نحلو معقوفه اكس النومبر ديال البتي سيكل. هو البتي سيكل عندنا سولمون 2 كربون يعني جوج. بالنسبه للغروند سيكل عندنا 1 2 3 4 عندنا 5 كربون يعني 5 اوكتان. ما كنديروش كربون جونكسيون اوكتان. بالنسبه للدوزيام اكزامبل يعني ديما غنبداو من بتي سيكل 1 2 3 4 5. هنا عندي شا ديال لي كربون و دي سامبل ليزون يعني دي كام. لا ميم شوز غنديرو سبيرو، غنحلو معقوفه غنشوف شحال من كربون عندنا في بتي سيكل. هو بتي سيكل عندنا 1 2 3 4 4 لي كربون يعني نديرو هنا 4 فيرغول. ندوزو للغروند سيكل 1 2 3 4 5 لي كربون ديكا. فوالا. بالنسبه لو ديرني اكزامبل عاد نديرو ترقيم 1 2 3. كما كتلاحظوا هنا عندي واحد دو بليزون اوسي عندي شرات لي كربون يعني ديك مي عندي واحد دو بليزون يعني لا تيرمينيزون غتكون هي ان. نبدا نديرو سبيرو. اول حاجه نديرو سبيرو غنحلو معقوفه وغنشوفو شحال من كربون عندنا في بتي سيكل. هو بتي سيكل 1 2 3 4 عندنا 4 كربون. بالنسبه للغروند سيكل 1 2 3 4 5 عندنا 5. ابري غنكتبو ديك نشوفو او نيفو عندنا 5. او نيفو د كربون 6 عندنا واحد دو بليزون يعني ديك 6 ان. ولا كانوا عندنا دي تريبل ليزون غنديروها غاك ان. فوالا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا البارتي مزيان. و الا عندكم دي كيستيون خليو لي الكيستيون ديالكم في كومونتير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.